سبقيني على السيارة. خلينا نفل، خلينا نمشي. بدي احكي معه كلمتين، سبقيني. خايفة علي مني؟ سبقيني. شو عم تعمل هون حضرتك؟ فكرتني عم بمزح معك بس قلت لك اني مش رح اترك لك اياها. مش عم تركب براسك اني بحبها وبتحبني ومش رح تكون الك لو بدك تعمل لها اكبر عرس وتشتري لها احلى بيت؟ اللي بيني وبينها اعمى بكتير من الجاه والسلطه اللي رح تعطيها اياهم. لو عندك كرامه كنت انت بتتركها وبتبعد عنها، مش انا. هي بعدها معك مش عم تقلك انه بدها تتركك لانه هي بنت اصل وبتحترمك، فكون محترم بعينها واعطيها حريتها بقى. اسمع منيح شو بدي اقول لك يا طارق. شفتها لآية؟ اطلع فيها، شوفها وشبع منها منيح، لأنه بعدك هذا رح يكون آخر نهار رح تشوفها بحياتك.